شنو غادي دير ملي غادي يكون عندك ديك arraigo socioformativo؟ اذا كانت عندي الاقامة ديال arraigo por formación، درت التمديد ديال الاقامه، حيت arraigo por formación اذا كنت مسجل في الادارة ديال الشغل تقدر دير تمديد ديال الاقامه، كيزيدوك عام اخر. هذاك العام اخر اللي كيزيدو كيولي في القانون الجديد arraigo socioformativo. شنو غادي دير ملي غادي يكون عندك ديك arraigo socioformativo؟ احسن طريقه بالنسبة لينا حنايا باش تجدد ديك الاقامة هي تكون خدام في وسط ديك arraigo socioformativo، ديك التمديد، في ديك الوقت اللي كيعطيوك ديال التمديد ديال ديك الاقامة ديال عام واحد اخر اللي كيعطيوك فيها حق العمل. في هذاك الوقت ديال التمديد ديال ديك الاقامة الواحد خصو يكون خدام اما مع شي شخص ولا خدام لراسك. المهم تكون مسجل بان راك خدام في الضمان الاجتماعي ديال اسبانيا و Seguridad Social، باش تقدر تجددها على اقامه عمل الحساب الخاص ولا تجددها حيت خدام مع شي شركه. اذا ما كنتيش خدام، ما كنتيش عارف هذه المعلومة هذه وما قدرتيش دير الحساب الخاص ولا ما خدمتيش مع شي شركه، تقدر دير ليها ال modificación، تغيير ديال ديك الاقامه. وهذا التغيير ديال ديك الاقامة كيدوز على الشروط ديال الواحد يعطيك شي عقد عمل ولا شي وعد بالعمل ولا دير شي مشروع ليك راسك. هذوك شروط اخرى اللي خص كل شخص نقدروا ندرسوا معاه الشروط اللي يقدر هو يوفر.